إذا ندوزو لتا درس في الإلكتريسيتي سي لاسوسياسيون دي كوندكتور اوميك، يعني تجميع الموصلات الأومية. ونبداو بلو كوندكتور اوميك et un dipôle caractérisé par une résistance. يعني هاد لو كوندكتور اوميك كيتميز بواحد لا غروندور فيزيك اللي هي لا ريزيستانس، يعني هو il résiste le passage du courant، هو كيقاوم المرور ديال التيار الكهربائي فاش كندخلو في واحد السيركوي الكتريك. الوغ هاد لا غروندور فيزيك اللي هي لا ريزيستانس كنرمزو ليها ب R ماجيسكول. لونيتي ديالها سي لوم، سامبول هو هاد لو سامبول اللي كنسميوه اوميغا. اذا هذا هو لو سامبول ديال لونيتي اوم. لانسترومون دو ميزور يعني كنحسبوه هاد لا ريزيستانس على دان نومتر اللي الرمز ديالو في واحد السيركوي، يعني كنديرو واحد الدائره وكنديرو في وسط منها هذا الرمز ديال لوم. اذا ندوزو لا لوا دوم. اذا بالنسبه لا لوا دوم الا خدينا واحد لو كوندكتور اوميك دو ريزيستانس ار اللي دايز فيه واحد لو كورون électrique d'intensité I، راه la tension entre ces bornes راه كيساوي R fois I، يعني la résistance du conducteur ohmique fois l'intensité de courant qui traverse le conducteur ohmique. إذا هنايا بالنسبة لي زونيتي راه U يعني la tension راه كنحسبوها بالفولت، R بالأوم، وبالنسبة للانتنسيتي de courant كنحسبوها بالأمبير. إذا ندوزو لاسوسياسيون دي كوندكتور اوميك، يعني فاش كنجمعو هاد لي كوندكتور اوميك اما كنجمعوهم اون سيري يعني لاسوسياسيون اون سيري، ولا اون باراليل. يعني الا كانوا هاد لي كوندكتور اوميك اون سيري يعني كيدوز فيهم لو ميم كورون، راه لا ريزيستانس ايكيفالونت، يعني الا ركبناهم اون سيري راه بحال اللي ركبنا واحد لو كوندكتور اوميك اللي لا ريزيستانس ديالو سي لا سوم دي ريزيستانس. الوغ كنقولوا لا ريزيستانس ايكيفالونت في هذه الحاله سي لا سوم دي ريزيستانس دي كوندكتور اوميك كي سون مونتي اون سيري، يعني هو المجموع ديال لي ريزيستانس ديال هاد الموصلات الأومية اللي مركبه على التوالي. اما الا كانوا مركبين اون باراليل يعني لا ريزيستانس ايكيفالونت ديال هاد لي كوندكتور اوميك كاملين qui sont montés en parallèle راه كتحقق هاد لا غولاسيون 1 sur R équivalente est égal 1 sur R1 plus 1 sur R2 plus يعني شحال كاين عندنا من كوندكتور اوميك. اذا دابا ندوزو لديفيزور دو طونسيون. اذا بالنسبه لهاد لو مونتاج ديفيزور دو طونسيون اما كنستعملو هاد لو مونتاج افيك دي ريزيستانس ولا كنستعملو تو سامبلومون ان ريوستا. اذا لا استعملنا دي ريزيستانس الوغ كنلقاو بان هاد لا طونسيون اذا هاد لا طونسيون كنسميوه لا طونسيون دو سورتي وهذا لا طونسيون دونطري. اذا كنلقاو بان هاد لا طونسيون دو سورتي شنو كيساوي سي R2، يعني هاد لا ريزيستانس اللي كاينه ما بين هاد لي دو بوين يعني R2 divisé par la somme des résistances fois UAB. يعني دائما كنلقاو بان هاد لا طونسيون دو سورتي راه هو جزء من هاد لا طونسيون دونطري، يعني دائما كيكون صغير من هاد لا طونسيون دونطري. اذا هاد العلاقه هذه مهمه كنسميوها لا ريلاسيون دو ديفيزور دو طونسيون. اذا نقدو ما نستعملوش هاد لي دو ريزيستانس ونستعملو بلاصتهم ان ريوستا. اذا لو ريوستا كيكون عندها 3 بورن، كتكون عندها واحد لا ريزيستانس اللي هي فيكس، يعني لا ريزيستانس توتال ديال لو ريوستا الا استعملنا هاد لي دو بورن A و B، وكيمكننا اننا نبدلو من هاد لا ريزيستانس الا استعملنا هاد لو كورسور، يعني كنبقاو نبدلو هاد لو كورسور وكتبدل لا ريزيستانس. اذا هنايا لا ريزيستانس اللي خديناها ما بين سي و بي كنسميوها ار سي بي، وهنا كتبقى واحد لا ريزيستانس ار ا سي، ولكن المجموع ديال هاد لا ريزيستانس راه هو لا ريزيستانس توتال ديال هاد لو ريوستا. وبالتالي شنو كنكتبو كنلقاو بان يو سي بي هاد لا طونسيون دو سورتي شنو كيساوي ار سي بي يعني لا ريزيستانس اللي استعملنا داك الجزء ديال لا ريزيستانس اللي استعملنا من هاد الريوستا كامله ديفيزي بار ار ا بي. اذا شنو هي ار ا بي؟ هي ار ا سي بلس ار سي بي، يعني لا ريزيستانس توتال ديال هاد لو ريوستا فوا يو ا بي. ودائما كنلقاو بان هاد يو سي بي راه هو جزء من يو ا بي، يعني ديما كيكون صغر من هاد لا طونسيون دونطري. اذا بالنسبه لافونتاج ديال هاد لو ريوستا هاد لا طونسيون دو سورتي كيكون ريغلابل باغ ديبلاسمون دو كورسور، يعني نقد نتحكم في هاد لا طونسيون دو سورتي، يكفي انني نتحكم يعني نبدل هاد لو كورسور، هاد لا بوزيسيون دو كورسور. اذا ندوزو دابا لبعض العلاقات اللي كتلقاوها
fait des exercices. Par exemple, la conductance. Alors, la conductance, c'est l'inverse de résistance ou l'unité ديالها c'est Siemens اللي كنرمزوا لها ب S. بالنسبة لا ريزيستانس دان فيل ميتاليك، يعني لا عطاوكم شي تمرين انكم تحسبوا لا ريزيستانس دان فيل ميتاليك، راه سي لا ريزيستيفيتي فوا لا لونغور دو فيل ديفيزي بار لا سيكسيون دو فيل اللي كيكون معطي لكم هاد المعلومات في يعني في التمرين. اذا هادو هما اهم الاشياء اللي خصكم تعرفوهم في هذا الدرس، ولكن هادشي ما كيعنيش بان راه التلخيص كافي، راه ضروري ترجعوا للدرس ديالكم لان كيكون فيه معلومات اكثر. اذا هذا التلخيص راه غادي نخليه لكم سو فورم دو PDF اللي بغا يتيليشارجيه وهو كيخدم لي زيكزارسيس.